وفينك حبيبي؟ راه سالينا ال live. سلام خويا امين، عندي 2500 درهم باغي شي PC يكون مستعمل ويمكن يجيب ليا. 2500 2500 50000 ريال، 3000 درهم تجيب لك i3 quatrième génération، تجيب لك quatrième génération 8 جيجا في ال RAM. Alors خليل، سلام خويا امين، شي dédicace؟ dédicace خويا خليل، وهذه تحية في خاطر السي خليل ولد بهيجه، وهذه ليكم كاع كاع كاع. واش انا قاعد تقول لي dédicace بحال تدير الجرة ولا؟ المهم امين، عندي واحد ال PC عرفتي ولا غير كنشعلو كيسخن بزاف، انا كنتخلع عليه يتحرق لي وكنطفيه، ولكن ملي كنطفيه كتبقى تهبط ليه ال charge بحال لا كنت خدام بيه، وفيه مشكلة الشاشة الزرقاء وكيسخن كيما قلت ليك، واش كاين شي حل نبردها ليه؟ تبردها ليه، سخون بزاف. لا لا الله ونحل ليه المشكلة. شوف ليه شي PC يا بنت الناس، هذا هو الحل اللي عندي هاد الساعة. اخويا شوف ليه شي بنت الناس اخويا، يولدوا لك شي PC يات صغيورين، تولد لك شي i3 ولا شي i5، سميهم شي Asus ولا شي HP انت. ايه مالا مالا خويا، المشكلة عندك هو انه ال PC ديالك غادي خصك تحلو، وشوف الفيديو ديال شوف الفيديوهات ديال désassembler. غدير سميت الموديل ديال ال PC ديالك ودير ليه مثلا دير مثلا نفرضوا مثلا عندك Dell، غدير Dell، غدير Dell مثلا والموديل ديالو désassembler. من بعد يا اخي مباشرة غادي تمشي تنقي هذاك ال PC، غادي تنقي هذاك ال PC يا اخي. من بعد ملي غادي تنقي هذاك ال PC غتبدل المعجون الحراري، وان شاء الله ما يبقاش فيه المشكلة ديال السخونيه.